السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هاد السيمانة الاخيرة شفنا واحد جوج حدثين اللي بينوا مدينة طاطا، اقليم طاطا، اللي تواردت بزاف في مواقع التواصل الاجتماعي وكذلك في مواقع ديال البحث جوجل الى غير ذلك. ان طاطا كدير تكتب طاطا كتلقى انها عليها البحث كثير. وعلاش عليها البحث كثير؟ هاد السيمانة الاخيرة كاين واحد الحدثين كما قلت داروا في هاد المنطقه، خلاوها تشهر شويه. اول حدث قلنا كانوا شي شباب انهم كيجيو من مناطق من المملكه، من الدار البيضاء وباقي المدن، من هواة الترحال، كيترحلوا بزاف، من كيدوروا بين الجبال والمناطق. واحد فيهم انه وقع عليه واحد الحدث كما شفناه كامل، ودار واحد الاستغاثة في الفيسبوك، والناس نشروا داك الفيديو، وصل للسلطات ولا البحث عنه. في الاخر لقاو ان هذاك الشخص كان واحد يعني من اشخاص بلي الله يعفو عليه، داك شي فانيده ولا كيتخيل شي حوايج اللي ما كاينينش. هذا الشيء خلى ان واحد السيد معروف في اكادير اللي هو الطوجني يمشي للمنطقة ويستفسر، يشوف الفيديو واش صحيح، واش داكشي كاين ولا ما كاينش. هذا الشيء خلاه انه يجي لطاطا ويعطينا شي معلومات على طاطا اللي ما كانش شحال من واحد ما كانش كيعرفها، وعرفها عن طريق رضا الطوجني، وغادي نشوفوا الفيديو ديالو. هذا الحدث الاول. الحدث الثاني هو حدث زوين، واحد المواطنة يعني هولنديه، سائحه هولندية، انها جات لطاطا وتعرضت لواحد معاملة زوينة من طرف واحد ال cycliste اللي سميتو رمضان، وهو والابن ديالو. داروا لها واحد المعامله، عملوها بواحد الطريقة اللي زوينة. هي هاد السيده عندها واحد القناة في اليوتيوب فيها 1.5 مليون تقريبا متابع كيتابعوها. شافوا الفيديو، شافوا المعاملة اللي داروا مع هاد الناس السكان ديال طاطا، وكلشي تعجب بداك المعامله، كلشي عجباتو الطريقة باش تعاملوا معها، وخلى ان ديك الله يعمر هذا اللي كنا كنسمعوها علينا كولاد طاطا توصل للعالمية من بعد ما كانت وطنية. غادي نخليكم شوية مع بعض المقاطع من هاد الفيديوهات بجوج، و même temps غادي نعلق عليهم. نبداوها بالفيديو ديال طوجني ونختموها بالفيديو ديال السائحه، الفيديو الزوين، ولكن قبل غادي نعلق عليهم من بعد عاد نديرهم. اول فيديو قلنا ديال الطوجني، سيد وصل طاطا وشاف هذه المنطقة ان المناخ ديالها مناخ جميل، والناس ديالها كذلك هو عبر على انهم الناس لا يعمرها دار، ولكن تفاجئ ان مسؤولين في هذه البلاد بوغفلون، مسؤولين في بوغفلون، من عامل اقليم طاطا، من مندوب الصحة في اقليم طاطا، من رؤساء الجماعات، يعني اي كل المسؤولين في هذه المنطقة عطاو يعني مهمشينها لواحد الدرجه. شي على لسان غادي نسمعوا كامل على لسان رضا الطوجني، مهمشينها لواحد الدرجة اللي المهم كلشي غادي نشوفوه في الفيديو انها مهمشه بزاف. ورغم ان طاطا هي منطقة غنية كما قال، غنيه، وكان هادشي كنعرفوا، غنية فيها بزاف ديال الموارد، اكبر منجم ديال الذهب كاين في مدينة طاطا، وكاين بزاف يعني اراضي فلاحيه، وفيها بزاف ما يدار، وما فيها ما شفنا والو على ارض الواقع. وحتى من منتزهات ولا ملاعب القرب وما ملاعب ما شفنا والو، هادشي كامل. كاين واحد الملعب الكبير اللي كنعرفو، الملعب الكبير اللي كاين في طاطا واحد وفيه كلشي، وديك القاعة المغطاه حتى هي فيها كلشي، وخاصة فقط بواحد الفئة اللي يعني خاصة بالفئه ديال الجمعيات هما اللي كيلعبوا فيها. وخلي عليك الصحه، الصحة في طاطا الصحة لا توجد، الصحة في طاطا ما كايناش الصحه. كاين السبيطارات، كاين كلشي، كاين المصحات، وكان كتمشي ما كتلقاش حتى بيطادين، والناس كيضربوا كيلومتر، 60 كيلومتر، 80 كيلومتر، 70 كيلومتر باش يجيو يتعالجوا. كاين فيهم الامراض، كاين اللي فيهم الامراض الخبيثه، كيوصل طاطا كيلقى الطبيب ما كاينش، الطبيبة كتولد، خصك تشد rendez-vous حتى السيمانة الجاية عاد يجي هذا، ولا يجي خصك عاوتاني شوية هكا شوية باش دوز. راكم عارفين شي في شي، يعني الناس مهمشين، الناس مكرفسين، والناس الله يعمرها دار، الناس الله يعمرها دار، الناس زوينه، الناس الجود والكرم الناس. هادشي شفناه في الفيديو الثاني ديال السائحه. دابا ندخل الفيديوهات شويه، مقطع من هاد المقطع من رضا الطوجني ومقطع من السائحه. وشفتوا الفيديوهات اللي نشرت. الصراحة لاول مرة كنزور مدينة طاطا ولا الاقليم ديال طاطا، واحد المنطقة ساحره، واحد المنطقة رائعه. الطريق اللي مشيت بها من اكادير حتى لطاطا على تارودانت واغرم، الروعه. لا دوك المناظر ديال دوك الجبال، لا دوك الوديان، داكشي زوين بزاف. عاد لما وصلت لطاطا، مدينة جميله، لكن تاسفت على التهميش ديال هذه المدينة وعلى الفقر اللي كيعيشوا فيه الساكنة ديال المدينة وديال النواحي، لانني مشيت لاقا، مشيت لواحد العدد ديال الدواوير، والناس مساكن عايشين الفقر. من غير هذا الفقر كاين السبيطار، هذا غير مثال، انا نبداو غير من الاول. السبيطار ديال طاطا، كتعرفوا السكانير كاين مجهز، الا ما كاينش اللي يخدم فيه، لان الطبيبة كيقولوا مشات تولد. تلاقيت مع العشرات ديال المواطنين، شي غادي شي جاي، شي في حيره من امره، لان اغلبية الساحقة فقراء ساكن. مدينة طاطا الجميلة. Right, somewhere here. جميلة كذلك. Some بمعاملة motorcycles, ناس mechanics. تهميش. This one. تهميش، الله يلطف بهذه المدينة. هذه السائحة الهولندية. Oh, I'm looking for you. بشاشة. It's a small وجوه problem. ديال الناس ديال طاطا. I bent my gear lever. The bike fall on this side and now it's bent inside, so now I cannot shift up because it's touching. Okay, 10 minutes. Okay. اللي بغى يتعرف اكثر على الفيديوهات راه غادي نخليهم في الرابط اسفل هذا الفيديو، يدخلهم ويشوف براسو باش الفيديوهات كاملين. انا غادي نخلي، حيت انا غادي نحط غير مقطعين صغيرين، وانت الا بغيتي تشوف فيديوهات كامل، تشوف المعلومات كاملة واش هادشي اللي قلته صحيح ولا ما صحيحش، غتدخل الفيديوهات غتلقى الرابط ديالهم في اسفل الفيديو، وشوف وحكم ديك الساعة انت براسك. نتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.